بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم بحق بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم بحرمة بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم بجاه بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم بنور بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا الله يا الله أنت الله أنت الله لا إله إلا أنت الله والله أنت الله. الله يا الله والله أنت الله يا الله لا إله إلا الله والله يا الله. يا ركن من لا ركن له يا غياث من لا غياث له يا جار من لا جار له يا ذخر من لا ذخر له. صلى الله سبحان الله صلى الله سبحان الله. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. يا حي يا قيوم بحق بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم بحرمة بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم بجاه بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم بنور بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا الله يا الله أنت الله أنت الله لا إله إلا أنت الله والله أنت الله. الله يا الله والله أنت الله يا الله لا إله إلا الله والله يا الله. يا ركن من لا ركن له يا غياث من لا غياث له يا جار من لا جار له يا ذخر من لا ذخر له. صلى الله سبحان الله صلى الله سبحان الله. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته.
يا حي يا قيوم بحق بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم بحرمة بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم بجاه بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم بنور بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا الله يا الله أنت الله أنت الله لا إله إلا أنت الله والله أنت الله. الله يا الله والله أنت الله يا الله لا إله إلا الله والله يا الله. يا ركن من لا ركن له يا غياث من لا غياث له يا جار من لا جار له يا ذخر من لا ذخر له. صلى الله سبحان الله صلى الله سبحان الله. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. يا حي يا قيوم بحق بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم بحرمة بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم بجاه بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم بنور بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا الله يا الله أنت الله أنت الله لا إله إلا أنت الله والله أنت الله. الله يا الله والله أنت الله يا الله لا إله إلا الله والله يا الله. يا ركن من لا ركن له يا غياث من لا غياث له يا جار من لا جار له يا ذخر من لا ذخر له. صلى الله سبحان الله صلى الله سبحان الله. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته.